هلو ليشي. انا دابا غادي ندخل ندير الاورال. يلا قولوا لي بون شونس. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير. الوغ لو سوجي ديال هاد المره غادي يكون شي شويه مختلف. حبيت نشارك معكم تجربتي مع الامتحان للغه الفرنسيه TCF كندا، وبغيت نبارطاجي معكم كيلكو انفورماسيون soit l'inscription ou le prix ou كيفاش داز l'examen ou le déroulement de l'examen. بالنسبه للانسكريبسيون كيكون نورمالمون هنا عندنا في المغرب مره واحده كل مره باغ موا، اون فوا باغ موا. اول حاجه كنمشيو لانستيتو فرونسي ولا كنتقيدوا في الصفحه ديالهم ديال الفيسبوك ولا سور لو سيت لور سيت انترنت. المهم اون فوا كنتقيدوا عندهم كنسولوا بعدا على لي سيسيون ديسپونيبل. اول حاجه اون فوا كنتسجلوا معاهم، كيعطيونا واحد الفورمولير كنعمروه، ومن بعدها كيعطيونا واحد الكونفوكاسيون. كيعطيونا هذيك الكونفوكاسيون كنخلصوا بيان سور قبل الامتحان. غير هو واحد الحاجه مهمه بزاف بغيت نقولها لكم بالنسبه لهذاك ديك لا سوم اللي كتخلصوا، راه هذا لو بري ني با رومبورسي. سكيل في خاص الانسان ينتبه مزيان ويشوف راسو واش غادي يكون ديسپونيبل في هذاك لا دات اللي خدا فاش غادي يدوز الامتحان. ودابا غادي ننتقلوا لو ديرولمون د ليكزامان. الوغ لو تيست بدا مع 8:30 وحنا قلنا ضروري خصنا نجيو اون دوميور من قبل. بيان سور جبنا معنا كونفوكاسيون ديالنا وضروريه من لا كارت ايدونتيتي، وسنينا في واحد الورقه، ومن بعد كل واحد خدا البلاصه ديالو. الامتحان سور اورديناتور، والامتحان فيه 3 زيبروف. fait la compréhension écrite, compréhension orale ou expression écrite. وحتى العشية عاد دوزنا l'épreuve de l'oral. عندنا la première épreuve c'était la compréhension orale فيها 35 minutes و 39 questions. واحد conseil, il faut de la concentration حيت الاولين صراحه ساهلين، ولكن هذوك في لافان شي شويه فيهم دي كيسيون بياجي شي شويه صعاب. ومن بعد ما ليا با دو بوز ديريكت كملنا من هذا ودزنا لا كومبريهنسيون ايكريت فيها 1 heure و 39 كيسيون. و ابري عندنا لا ترويزيام ايبروف فيها اكسبريسيون. Alors faire expression écrite. L'expression écrite fait trois tâches. La tâche الاولى حنا عطاو لينا نهضروا على واحد l'invitation كنصيفطوها pour un ami، كنقولوا له زعما pour une fête de sport، كنقولوا له زعما مرحبا بك وداكشي، وغنهضروا فيها على لو lieu et la date exactement ديال هذيك لا فيت. الوغ وبالنسبه لطاش لا دوزيام طاش قالوا لنا زعما كنهضروا على ان بلوغ كوم كوا دوزتي واحد ستاج في لا كويزين، كيفاش داز هذاك ستاج، كيفاش داز وليكسبيريونس ولي بوين دو فيو ديالكم. وبالنسبه للتروازيام طاش عطاو لينا فيه دو دوكيومون الاول كيهضر على لي زاشتور سور لي سيت انترنت، وانهم كيفضلوا هاد الفئه الاولى في الدوكيومون الاول كيفضلوا انهم يشريو دي زاشا باغ انترنت باسكو سي فاسيل وممكن بنادم يتقدى اي وقت. والدوكيومون الثاني كيهضر على داروا واحد الدراسه في لي زيتازوني ولقاو انه 85% ديال لي زاشتور كيفضلوا انهم يتقداو اون ديريكت من لي غون سورفاس ومن لي ماغازان. كيقولوا باسكو كيفضلوا لو كونتاكت هومان
المهم لا كيسيون ديالهم هما كيقولوا لك كيطلبوا منا بالنسبه للدوكيومون الاول اشنو الراي ديال كل فئه من هادوك الناس، ولكن تهضر بالطريقه ديالك بالكلام نتاعك بهذوك لي مو نتاعك بحال كتبدلهم، فهمتي؟ ومن بعد هذاك الدوكيومون الثاني حتى هو كيقول لك اشنو رايك انت و طون اوبينيون توا، زعما شنو لوبينيون ديالك انت بالنسبه لي زاشا، واش tu préfères زعما لي زاشا sur انترنت ولا في دون لي ماغازان. وابخي كيف كان نساليو هاد لي زيبروف كاملين كيعطيونا ديريكتومون لي ريزولطا ديال الكومبريهنسيون ايكريت اي اورال. وكتبقى لينا ليكسبرسيون ايكريت سي او كور دو ليكزامان اي لا بروف اورال. صافي كتبقى لينا غير لا بروف اورال كندوزها حتى العشيه. انا كان عندي مع 16 كل واحد على حسب التوقيت ديالو كيعطيوه ليه. انا عطوني 16. المهم كندوزو فيها 20 مينوت وحتى هي فيها 3 طاش. La première tâche fait une présentation, tu dis présente-toi, avec un seul examinateur ou c'était individuel. وبالنسبة la deuxième tâche comme كيكون فيها هذا. alors قلنا بالنسبة la deuxième tâche فيها دوزنا un dialogue avec l'examinateur اللي كيبقى يسولك فيها على تا في دي كيسيون كوم سا على تا في لا لي لوازير ديالك، وخصك حتى انت تسولو لا ميم شوز، تسولو تعطي دي كيسيون سا ان ديالوج. ومن بعد troisième tâche انا عطوني قالوا لي vous êtes pour ou contre l'immigration. المهم كتعطي تي بوين دو في طون اوبينيون وصافي. ومن بعد فوالا كان هذا هو الامتحان ديالنا الحمد لله. سيتي بيان الحمد لله. فوالا. وبالنسبه لو بري ما ذكرناهش، لو بري كان ب 2700 درهم اللي هي 2700 درهم pour les 4 épreuves 2700 درهم. صراحه الامتحان كان مزيان، غير هو ضروري شويه من المراجعه. من الاحسن الانسان يراجع واحد شويه سورتو بور لي هذا ليكسبرسيون. وي قبل ما ننسى بالنسبه لي ريزولطا كتكون على 2 سيمين ولا 20 جور وكتكون الريزولطا. المهم اي تساؤل كان عندكم خليوه ليا في لي كومونتير، وما تنساوش تخليو ليا لايك. وبغيت نقول للناس الجداد مرحبا بكم في القناه ديالي، وإلا كنتوا قدام شكرا على الوفاء ديالكم، ومسيره موفقه للجميع.